سئلو زلوا جنزب عمتيه سودان دولة سلزخونات ويك حجر سلزخونات إذا جنزبا إثيوبيا خا إذا جنزبا نحن تحت مجزات سلزلنا إذا نتكلم ديرنا حج الدرج ما تي خانة درج تغيير قال لا مهيرة جمال عبد الرحمن طيب لني أبزي حتى اللي حتى عد المسابقة إيرترانا تنا مسوسات سي أبغان زبنا إيرتراس نايمن سئل خوني لني كبير ولا أنا ولا يفلتوني وا داينتم نايل يوم شو متعتطع في معلش بيهرونا عندي سباقهم بعد هي جمال الصحة هي لأنه تحط دمت علي حي أنا إلو همزة أستنتنا بيلو حي أنا دي إلني أهجم ولا إليه شجرت بنديرتهم وشهدت حنتها لسميت هي لقبت تقبع إلني